مساء الخير، مرحبا بكم في باش كيف 2.0. بعد غياب طويل حبيت نوريكم واحد ديفو. بون كاينين برشا في ال 308 تي 7 و تي 9. اللي يعرف الموتور هذا اللي هو 1.6 اتش دي 112 شوفو ولا 115 شوفو، سا ديبون. 308 تي 9 تي 7 بارتنير تي بي بيان سيكات، ياسر طوموبيل تركب عليها، ياسر كراهب تركب عليها الموتور هذا. في اللقطة هذه مدري كنت تسمعها ولا لا. تعود ماشي في الطريق طيح الريجيم هكا خلاص. ها اسمعوني نشوف نوريها لكم. بون طيحوا الريجيم خلاص هكا، ومن بعد كي تنزل طق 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 تسمعوا فيها ولا باهي. نمشيو لاتولي نوريكم شو هو الديفو هذا. بون اللي تشوف تقول انت انجيكتور، تقول انت بوسوار، تخيل ريغل سوباب انت. ايوا فيش ريغل سوباب هذا بوسوار. نوصل لاتولي ونوريكم وش هو المشكل بالضبط. لا كمل حل التليفون. باهي نواصل في اللي كنت فيه. بون التحقيق هذا موتور مازال مصحح لي توا في تونس سميوه او اتش دي 4 رقم واحد. باهي خطفه علاش حتخطف؟ صوت التكنيك سي بون سي بون. نحي تشوف الدين. كاين هنا كنشوفوا في الديريت هذه تاع المازوت كاين واحد الصفايه نحي الحجه. باهي دونك هنا كاين واحد الفلتر صغير بالداخل، خلاص نحيوه نظفوه نحيوه خلاص. ترقب يتنحى المشكل نتاع التقطيق هذاك. دونك توا بعد ما نحيناها كان شفتوا بلاصه ضيقه مي كاين واحد الفلتر ثما يتنحى، يسوس تنقبوا بالسيلان بالتل بتونيفيس رقيق، سا ديبون مو حاجه جويته تسفلي بالهواء تنحي ولا تخدم دير روتور في دبوزه باش الروتور هذاك يتنحى في بلاصه مطيس. ومن بعد تعمل نخرجوا من الاتولي نديرو مارشاريير، الشمع تاعي توجي من قدام شكون من هنا. باهي هيا مازال بيبان الاول بلا ودنا سي بون. نزيدو نضربو سيد في الطريق ما تجيش. نعاودو نرجعو هو يبان في الطلعة أكثر حاجة. نعاودو نرجعو في الطلعة هكا ونشوفو هكا نطلعو دوزيام. نحسو طق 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 ماهيش انجكتور. حتى نوريكم في الوتي ديغنوستيك باللي راهي ماهيش تخرج لك انجكتور، هي ماهيش انجكتور. جيب شوف السكانر جيب. وصلوا نحطو السكانر هنا يدخل في الظلمة تزيد لا كاليتي. بون اسبري ديفايونس مشكوناش. بون ديرو لو ديغنوستيك عادي بس كتخلص سكانر عادي حاجة عادية، ماهوش ان ديفو. كي تركب ماكينة تاع ديغنوستيك يدور البيجو تشعلك لونتي دي ديراباج. باهي ندخلو كود ديغنوستيك نوريكم لي ديفو اللي راهم فيها. شوف تقول لك سيلندر 2 ريكالاج انجكتور اول توليرونس، سيلندر 1 ريكالاج انجكتور اول توليرونس. لي ديفو الاخرين لا علينا منهم، مش هما تاع التخطيق. يعني شوفوا الحكايه، يعني تحط بدل انجكتور 1 بدل انجكتور 2. وهي الحكايه والمحصوره في طرف طرف ان شاء الله تكون واضحه الفكره. اللي عنده يعني ديفو هذا وياسر اللي يكلموني ديجا يقول لي شبه السياره اي تخطر كذا، بدلت ديزانجكتور، بدلت كابتور دو بريسيون تاع الرومب كذا، ديفو راه باين هنا. ان شاء الله تكون افادتكم الفكره هذه فيما يخص اي موتور تاع بيجو في الاو اتش دي في ال 112 ولا 115 شوفو. يسوفي تكون سيستم دانجكسيون كوم راي الكونتينونتال هو اللي فيه المشكل هذا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.